يسعد لي مساكم. اليوم بدنا نحكي عن موضوع السيارات التركية يلي بتدخل على سوريا. هلا اي شخص معه جنسية تركية بيحسن يدخل السيارة التركية ويرجع فيها، يعني يفوت فيها زيارة ويرجع. بينما بالنسبة للسوريين لو عودة طوعية ممنوع السيارة السورية تدخل. يعني شخص عنده عودة طوعية بده يدخل على سوريا بالسيارة التركية، عم توقف على حدود بالمعبر، عم بيدخل لحاله، بيحسن إذا في مجال إنه يجيب استثناء بينزل على الشام، على المنافذ البرية والبحرية، وبيطلب منهم استثناء إنه يدخل سيارته. إذا أعطوه استثناء فبيرجع بيستلم سيارته وبيدخل فيها وبيجمركها مثل أي سيارة ثانية كجمارك سورية. هذا القرار يلي طالع حاليا. أي سيارة سوري صاحبها سوري وهي تركية وبده يجمركها ما بتدخل إلا باستثناء من هيئة المنافذ البرية والبحرية بالشام. بينما اللي معه جنسية تركية بيحسن يدخل بالسيارة زيارة ويرجع فيها. إن شاء الله المنشور القادم حنحكي عن موضوع السيارات الأوروبية كاملة.